السلام عليكم. حبيت نهضر لكم على حناشي اللي ما يتبريزونتاش، راكم قاع تعرفوه. حناشي ورايح وكل شيء راح يتبدل. ندير بيان وانا نكون futur candidat. Yes we can و vive JSK. راني نرشح باش نولي président تاع JSK من اليوم وصاعدا. بق ما يزغدش اللعب خلاص، شتح terminé. Les supporters اللي شنفو نزرقهم، les joueurs اللي ما يماركيوش بالكف، les entraîneurs ما كان له، انا هو l'entraîneur، واللي ما عجبوش الحال الهضرة في ال parking. قلت لكم اللعب راح يتبدل. انا هو تشيك نوريس، اللي ما يعرفنيش راح يسقسي عليا. رد بالك. مساء الخير، فتيحة لافابو، صحفية من زاير ويب تي في. حبيت نطرح لك واحد السؤال فيما يخص ترشح تاعك لرئاسة شبيبة القبائل بعد استقالة حناشي. ايه، ان شاء الله بربي راني candidat باش نولي président تاع JSK ولا كيف؟ على بالك واش راك دير مسيو بوتين؟ C'est normal، على بالي.